السلام عليكم ورحمة الله، يا رب جميعا بخير. هنعمل النهاردة الوصفة من المطبخ التركي، وصفة جميلة. هنعمل بيض باللحمة، وصفة حلوة جدا ان شاء الله تعجبكم. وهنشوف هنعملها ازاي والمقادير. يلا بينا نشوف المقادير. عندي هنا دقيق كل الاستخدامات، او ممكن استخدمه بريد فلاور نص كيلو 4 كوبايات. وعندي هنا من كوباية وتلت لكوباية ونص من المية 350 ملي. هشوف هحتاج قد ايه. معلقة صغيرة من الملح، معلقة كبيرة من الخميرة، ومعلقة كبيرة من السكر. وعندي معلقتين من الحليب البودر، تقدروا تستخدموا حليب مع مية الموجود عندكم. ومعلقتين من الزيت. هبتدي انزل المقادير الجافة: الملح والسكر والحليب البودر. لو مفيش حليب بودر يبقى هناخد كمية المية نصها مية ونصها حليب. وبقلب كده المكونات الجافة. وهبتدي بعد كده انزل الخميرة. طبعا انا حاطة معلقة كبيرة علشان اخبز على طول. وهحط معلقتين كده من الزيت. والمية طبعا عندي دافية، بتكون حرارتها يعني تبقى دافية، لا سخنة ولا باردة. وببتدي اقلب بس كده بالمعلقة، وبعد كده هنعجنها كويس جدا. ده بيخلي العجينة حلوة جدا، وبتكون عندي عجينة لينة. ده مش زي العيش باللحمة بتاعنا المصري، بتكون العجينة لينة، بيبقى حلو جدا وبيبقى نتيجته اجمل وخفيف ورقيق، بيبقى حلو قوي. وبعجن فيها كويس جدا، يعني حتى ممكن اعملها بزيت بس، وممكن حتى استغنى عن الزيت. اهم حاجة العجن فيها، اعجنها لما انشط الجلوتين فيها وتبقى عجينة كده قوية وحلوة، علشان اعرف اشتغل فيها. كده حلوة وغطيتها. وهسيبها كده زي ساعة او اقل على حسب ما تبقى دبل والخميرة ترتفع. الحشو هنا معايا نص كيلو لحمة فيها نسبة دهن، معلقة من معجون الفلفل، تقدروا تستخدموا حار او حلو. وعندي طبعا معلقة صغيرة من الملح، وزي ربع معلقة واكتر شوية من الزعتر الناشف. وكمان عندي فلفل اسود نص معلقة واكتر شوية. عندي بصلة، عندي فلفلة مطلعة السيدز منها، عندي طماطم. وهاخد شوية من الكزبرة، تقدروا تستخدموا بقدونس. وهاخد شوية كمان من الزيت. فرمت كل الخضار والكزبرة وكل الخضرة اللي معايا، وهبتدي اقلب التوابل. بنزل بقى الفلفل والزعتر، واحط بقى اظبط الملح بتاعي، وكمان الفلفلة الحمراء. دي اللي هي المعجون بتاع الفلفل، تقدروا تستخدموا حلو او حار على حسب ما احنا عايزينه، يبقى حار ولا لا سبايسي. وبقلب كل الخليط مع بعضه حلو جدا لما كل الحاجات تتداخل مع بعض. وبنزل كده شوية من الزيت. لو اللحمة فيها دهون عالية يبقى مش لازم الزيت. هي كل ما بتكون دسمة بتبقى حلوة. ممكن نستخدم لحمة ضاني ومعاها طبعا دهون بتبقى حلوة. كل واحد على حسب اللي بيحبه، بنتحكم في كمية الدهون. واقلبها كويس جدا. وبعد كده العجينة اهي بقت دبل وخمرة حلو جدا. هبتدي اقطعها واشتغل فيها. بنزلها كده على سطح مرشوش زي ما انتم شايفين، طرية بس عجينة جميلة. هتشوفوا هنشتغل فيها ازاي. طرية حلوة جدا. وبرش رشة كده من الدقيق علشان اقطعها على حسب بقى الحجم اللي احنا عايزينه. تكون رقيقة، كل ما بتكون رقيقة بتبقى جميلة. يعني القطعة دي بصوا النص كيلو هقطعه قد ايه. وكمان على حسب، لو هتخبزوا بصواني انا هخبز على الستون، هحط على طول زي ما هتشوفوا على البيلر، على الحاجة اللي بشيل بيها دي في الفرن، وبعملها بتبقى رقيقة جدا وجميلة. لو هتعملوا في الفرن في صواني، يعني تخبزوا في صواني، قللوا الحجم عشان تبقى رقيقة معاكم. طبعا بفرد لغاية ما اوصل للحجم اللي انا عايزاه. هفرده كده شوية، طبعا لسه العجينة شادة، هريحها كمان مرة. ببطط شوية، وببططها ما بخليهاش مدورة، بخليها تبقى شكل اوفل شوية كده، مطولة كده شوية. وهبتدي اريحها واغطيها علشان ابقى يعني وقت ما اشتغل بقى على الفرن على طول بتريح معايا اكتر، وبتبقى سلسة علشان تستريتش كده وترق كده، واعرف اشدها كويس، بتبقى سلسة وجميلة. هبطط كل العدد بالشكل ده، وهغطيها بالفوطة بعد كده علشان يفضل الوش حلو، ما تقشفش وتنشف، وتفضل العجينة جميلة وشغالة معايا حلوة قوي. لما الوش بينشف بيبقى شكلها وحش وبتشقق.
وابتديت بقى افرد كده، بنفرده بالحجم بقى، افرده كمان شوية لغاية الحجم اللي احنا عايزينه. وطبعا بعد ما احط اللحمة كمان هتسترتش كمان شوية. بفرد بقى اللحمة، يعني الكمية دي ممكن تعمل لي 4 أو 5 أرغفة اللي انتوا شايفينها بالحجم الكبير ده، تبقى رقيقة حلوة جدا على حسب الحجم اللي انتوا عايزينه. بفرد اللحمة بالطريقة دي بالحشوة، حلوة جدا، ما تخافوش، الشيل بتاعها سهل لأن العجينة يعني ستريتش حلوة وقوية، هتعرفوا تشيلوها ما تقلقوش. وفي دقيق، ما تقلقوش ان انتوا ترفعوها، هتشوفوا هشيلها ازاي. وبفرد اللحم كده عليها، وبعد كده هضغط عليها تاني ضغطة علشان تبقى متماسكة كأنها قطعة واحدة. الحشو زي ما انتوا عايزين بيتزودوا شوية، هو اساسا في المطاعم التركي بتبقى خفيفة كده وجميلة، مش زي اللي احنا بنعمله في البيت، بتبقى تخينة، بتبقى رقيقة حلوة جدا. كل ما بتكون العجينة رقيقة بيبقى اجمل، واللحمة كمان بتكون اخف. يعني انا بحب الحشوة زي ما هتشوفوها تبقى اخف كده، بتبقى جميلة ومختلفة عن اللحمة بالعجين بتاعنا احنا العرب. هسترتش كده كمان شوية، اشدها كده كمان شوية، افردها شوية. شوفوا قد ايه خفيفة وجميلة، والعجينة حلوة قوي، عجينة خفيفة وتحفة بصراحة. وبفردها كده بالشكل ده، اضغط عليها علشان لما اشيلها اللحمة ما تنزلش، هي كأنها قطعة واحدة مش هينزل منها اي حاجة. والفرن عندي سخن جدا، مسخناه على 550. لو انتوا هتخبزوا في الصواني يبقى هتحطوه في الرف الاوسط، وبتسيبوه يعني حوالي 10 دقايق لما يدخل في السوا. ممكن نشغل من فوق شوية علشان تحمر. العيش بيحب الحرارة العالية. بشد الأطراف كده علشان هبتدي أقفلها. بتكون قد ايه، شوفوا رقيقة، علشان طبعا بترفع في الفرن كمان شوية. بقفل كده الأطراف على اللحمة. عايزين تشتغلوا فيها بحجم أقل يبقى تقللوا يعني نص العجينة، نص المقدار ده، نص الحجم ده، وتحطوا في صواني. وزي ما انتم شايفين شلتها قد ايه سهلة، خلاص اهي وبتتحرك وكل حاجة، ما بتلزقش. هبتدي ادخلها الفرن، عندي سخن والحرارة حلوة جدا، هدخلها على الفرن على طول. يلا بسم الله بقى ندخلها الفرن. شايفين سهلة جدا اهي، وشايفين بعد 10 دقايق شكل. وباخد التاني بنفس الطريقة اللي انا حشيته، وطبعا هدخله على الفرن درجة الحرارة عالية 225 بالسلس اللي هو 550 فهرنهايت. وهدخله الفرن بنفس الطريقة، بقفل الاطراف كده. وبتمنى ان شاء الله الوصفة تكون عجبتكم. في انتظار الكومنتات، ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك لو عجبكم الفيديو. Thank you for watching. اشوفكم الفيديو الجاي. باي باي.